انا والله ما فهمت هاد الصيادين كيفاش يخموا، قسما بالله. الناس تعوم وما يصيدوا، افهم انت. الناس تشبك تعوم وهو راه صناره ويعيط على الناس، روح منا، ايه امشي منا، ايه خليني نصيد خليني ندير. ومن بعد كيما كيشوف الغاشي واش يدير؟ يرمي لهم الخبز زعما باش تروحوا دراع. واش راك دير انت؟ والله غير سيري واش راك دير؟ واش راك تصيد انت في العباد ولا في الحوت؟ انا جاب لي ربي تصيد في العباد، parce que من المستحيلات انا الحوت يعوم مع الغاشي، من المستحيلات. كيف الناس تعوم تشبك وانت جايب القصبة تاعك وراميها، ومن بعد كي ما يبعدوش ترمي الخبز وتعيط عليهم تقول بعد رزق باباك تاع البحر هذايا. فهمت؟ انا ما فهمتش. يشري قصبه صناره يحسب البحر تاعو، يسكن قدام البحر يقول لك البحر تاعي، يكري jet ski يقول لك البحر تاعي، يركب فوق عاود يقول لك البحر تاعي، يدير فيه واش يحب. يحشموا شوية قادر روحتكم، يحشموا شوية، خير راك عام كامل وانتم تصيدوا. واش زعما دوكا هذه la saison تاع العومان، اصلا الحوت دوكا ما كاش. ما فهمتش انايا كيفاش راكم تخموا، قسما بالله ما فهمت. هذه زكاره راكم ديروا فيها زكاره، وراكم تطيحوا مع ناس عاقلين، parce que راكم تطيحوا مع ناس مهابل. والله غير كسر على راسك السناره هذيك. يعني راكم تطيحوا مع ناس عاقلين، وكي راكم تسكنوا قدام البحر شغل راكم ديروا الانواع الغاشي، نصيد ندير، ما تقعدش ما تعملش. عيب وعار اش راك دير، عيب وعار صاحبي، عيب وعار عليكم. ما نحشموا قدر روحتكم. خلي الناس تعوم خويا. حبيت تصيد روح صيد وين ما يعوموش الناس، حبيت تصيد روح صيد في الليل، حبيت تصيد روح صيد في فلوكه. شنو هذا يا صاحبي؟ الناس تعوم وانت تصيد، راك دير في السكاره. والله ما تصيد حاجة غير راك تزكر. غير ما فهمتش انا، الشعب يكره خوه، راك فاهم؟ تاك تعوم جيت تفزت عليا البحر، ماهوش رزقك البحر هذا. ما نحشموا قدر روحتكم، رفدوا المطارق تاعكم، رفدوا الخبز تاعكم وروح لداركم. اللي يحب يصيد روح يصيد ما كاش الناس، اللي يحب يصيد روح يصيد في فلوكه. البحر هذا ما تحت حتى واحد، الناس كاع تعوم فيه يا خويا. الناس راهي تعوم، ما تروحش déranger الناس. حبيت تصيد خويا ما تقولوش بعد، يعوم وين يحب، يتشبك وين يحب، يدير واش يحب. ما نحشموا قدر روحتكم. نزيد نعاودها لك، نزيد نعاودها لك. ارفد قصبتك وارفد خبزك وروح اقعد في داركم. تحب تصيد خويا روح صيد في الليل وما كاش الغاشي. حبيت تصيد روح شوف وين ما كاش الناس. حبيت تصيد روح صيد في فلوك. خلي الناس تعوم، يرحم والدين والديك. هيا بقاو على خير.